السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم اخوتي خواتاتي في القناة ديالكم ناصر ايس فلوكس. مرحبا بكم كاملين في هذا الفيديو هذا اللي ان شاء الله بحول الله غادي نهضروا على موضوع جميل جدا واللي غادي يهمكم كاملين الناس المتابعين في هذا الفيديو هذا. بلاتي نقلبوا الكاميرا شي شوية. مهم خوتي اخواتاتي، كما تتعرفون الناس ولاو تيربحوا فلوس من الانترنت، ولاو كلشي تيربح فلوس من الانترنت. كاينين اللي خدام غير في الانترنت، ما تيمشيش يهز لا خنشه ديال الزرع ولا خنشه ديال السيما ولا يضرب بالا ولا يهز فاس. الناس كاينين الناس اللي تيربحوا فلوس وساكتين، كاينين الناس اللي ما تيبغيوش يقولوا تيحتكروا داك الميدان، ولكن انا ان شاء الله بحول الله غادي نفضح هذا الميدان هذا. كاينين الناس اللي تيربحوا فلوس، كاينين الناس اللي تيسولوا واش الناس يربحوا الفلوس. هادو هما جوج الناس، جوج الانواع ديال الناس اللي كاينين دابا حاليا. كاين الناس اللي يلاه دابا حنا وصلنا ل 2017 ومازال ما تيتيقش بان الناس تيربحوا اكثر من بنكيران من اليوتيوب. على سبيل المثال كاينين الناس كما تتعرفوا في هنايا في امريكا، كاينين الناس اللي تيربحوا اكثر من 12 مليون في الشهر غير من اليوتيوب وغير من المواقع الالكترونية. ان شاء الله بحول الله انا جيت باش نعاون خوتي المغاربة ولا خوتي الجزائريين على حساب فين تتشوف هذا الفيديو هذا. كما تتشوفوا كاينين الناس اللي ما تيقدروش يبانوا في الكاميرا، تيقدروا تيحشموا يبانوا في الكاميرا. كاين الناس اللي ما عندهمش مواضيع، فاش ما عندوش شي فكرة على شي موضوع يهضر فيه على كاميرا واخا تكون عنده كاميرا. كاينين الناس اللي ما عندهمش الوقت باش يديروا فيديو بحال هكايا ويبقى يهضروا على الكاميرا ويناقشوا موضوع. على سبيل المثال كاينين بزاف الناس مهم ما تيقدروش يديروا حتى شي فيديو. انا جيتكم اليوم ان شاء الله بحول الله، انا عندي اكثر من 140 فيديو كما تعرفوني ناصر ايس فلوكس، كندير فلوغات. اليوم جيتكم باش نعطيكم الفيديوهات ديالي، 140 فيديو غادي نعطيها لكم في سبيل الله. غادي نعطيكم فيديو تبرعوا فيهم، غادي نحيد منهم حقوق الملكية. خذ اي فيديو شفتيه فيه تنعطي نصائح ولا غادي يستافدوا منه الناس ولا قلت شي معلومة اللي هي زويونه، خذ télécharger الفيديو ديالك وحطوه في la chaîne ديالك. هادشي كامل عطيتكم 140 فيديو غادي باش تستافدوا منها، وانا حتى انا غادي نستافد منها بواحد النسبة قليله. شنو تقدروا ديروا باش نستافد انا؟ غادي تيليشارجيو الفيديوهات. الناس اللي باغيين يخدموا في الانترنت غادي تصايبوا القناة ديالكم اللي هي اي قناة ما عدا بالاسم ديالي، ما ديروش قناة جديدة بالاسم ديالي ناصر ايس فلوكس. كتب محمد فلوكس ولا كتب ياسين فلوكس ولا كتب اخبار اليوم ولا كتب مصدر الغد ولا كتب اي حاجة، اي اسم للقناة ديالك. غادي تشد الفيديوهات ديالي غادي تيليشارجيهم بالطريقة السهلة كما تتشوفوا. على سبيل هذا المثال هذا ما تحتاج حتى شي programme ولا شي logiciel باش télécharger فيديو من اليوتيوب. تتكليكي حدا اليوتيوب، من اليوتيوب تتكليكي تتزيد SS وتدير entrée، تيخرج لك هذه الخانة هذه، تتكليكي على download ولا télécharger على حسب اللغة انت اللي تتستعمل في الكمبيوتر ديالك. من تتيليشارجي هذا الفيديو تديرو في القناة اللي هي مختص اللي هي في الملك ديالك. تجي العنوان، ما تديرش العنوان اللي انا حيت انا تنهضر بالضمير انا، بحال قلت لكم في العنوان ذهبت الى كولورادو، ذهبت الى دنفر. انتوما ما ديروش هذا العنوان، غادي ديروا عنوان اللي تقدروا تجيبوا مشاهدات اكثر من المشاهدات اللي انا كنجيب. على سبيل المثال غادي ديروا شاهد مغربي يتجول في الولايات المتحدة الامريكية، ولا شاهد مغربي في ولاية دنفر، شاهد معلومات شيقة من مغربي قاطن بالولايات المتحدة الامريكية. ديروا اي عنوان اللي غادي تقدروا تجيبوا الناس اكثر من اللي تنجيب انايا، حيت من تستعمل الضمير الجمع ولا الضمير الغائب غادي تجيبوا مشاهدات اكثر من انا اللي تنستعمل الضمير انا. على سبيل المثال رحلتي الى كذا. من تتيليشارجيو هذا الفيديو كما قلت لكم وتديروا العنوان، عفوا تديروا العنوان اللي عجبكم. على من تديروا العنوان كما تتشوفوا في هذه الخانة هذه، نبقى ندير لكم هذا الشيء باش تفهموا اكثر. دير العنوان اللي بغيتي، من تسالي العنوان دير لي خدمة صغيرة، كتب هاشتاغ ولا الهاشتاغ كما تتشوفوا ناصر ايس فلوكس. هادشي كي بحال تدير اشهار لل chaîne ديالي وانت تتربح فلوس اللي كنتايا. تدير هاشتاغ ناصر ايس فلوكس وكمل العنوان اللي بغيتي. الخدمة الثانية اللي تقدروا ديروا ليا اخوتي خواتاتي هي غادي تشدوا ال lien اللي غادي تلقاو ال chaîne ديالي، ال lien ديال ال chaîne ديالي غتحطوه في ال description link. Description link هي خانه ديال الوصف في الصندوق الوصف اللي تيكون لتحت. تتكليكو على داك السهم وتديروا ال lien ديال ال channel ديالي، وكتب العنوان، كتب عاوتاني الوصف ديال الفيديو كما تشاء. كتب الروابط ديالك ديال الفيسبوك ولا ديال المواقع ديالك، كتب اي حاجه، غير هي كتب القناة الرئيسية ناصر ايت فلوكس وديروا ال lien ديالها. هكذا غادي نقول لكم انه هكذا وريتكم كيفاش تربحوا، كيفاش تيليشارجيو وكيفاش تربحوا فلوس من الانترنت. على سبيل المثال انا كنستهدف الناس اللي قل من نهضر مع الناس اللي قل من 18 عام اللي تيتفرجوا فيا واللي هما من العائلة ديالي، اللي هما مازال ما عندهمش la carte nationale. غيجي فيديو ان شاء الله بحول الله غادي نوريكم كيفاش تربطوا ال partnership اللي هي network، اللي هي واحد الوسيلة اللي تقدروا هي تتصيفط لكم فلوس على بهاد سميتو بهاد الكلمات، هي تتصيفط لكم الفلوس لل PayPal ديالكم. الناس اللي فوق 18 عام غادي تكون عندكم la carte nationale، غادي تفتحوا حساب AdSense اللي هو معروف 100% وموثوق به، وهي شركة جوجل AdSense. غادي تفتحوا حساب جوجل AdSense، غادي تسلموا الاموال ديالكم من البنك الشعبي وبنك التجاري وفا بنك ولا BMC بنك ولا اي بنك اللي عندكم في اللي انت عندك اللي بغيتي نتايا، وغادي توصل بالاموال اللي تتربح من الفيديوهات ديالي، غادي تبقى توصل بها نتايا في البنك ديالك. كاينين هادشي اللي كاين في هاد الطرق هادو. غير خوتي ما تنساوش ما ديروش الهاشتاغ في العنوان، وديروا ال lien ديال la قناة ديالي في ال description link. وان شاء الله بحول الله غادي نوريكم دابا كيفاش تقدروا شحال تقدروا تربحوا من الاموال، وتقدروا تربحوا اكثر من هذه الاموال هذه. على سبيل المثال خوتي، تتشوفوا في هذا الفيديو هذا، كاين الفيديو ديال 3 دولار، كاين الفيديو ديال 4 دولار، كاين الفيديو ديال 5 دولار، كاين الفيديو ديال حتى 12 دولار على سبيل المثال، على حسب المشاهدات اللي حققت انايا. نتايا غادي دير العنوان اللي بغيتي نتايا، والعنوان اللي تتفكر فيه بلا غادي يجيب لك مشاهدات كثيرة جدا، غادي دير هذاك العنوان هذاك وغادي تحقق اكثر من هذه المبالغ المالية اللي انا حققت في هذه الفيديوهات، اللي 3 دولار، 2 دولار، 5 دولار لا تعني شيئا. انت تقدر تحقق حتى ل 100 دولار الا كان الفيديو تشاف لك، على سبيل المثال شافوه شي 200 الف ولا 300 الف، على حسب العنوان اللي درتي باش يجيب لك الناس. شي عنوان يكون attractif، يكون شوية تيجر الناس باش يشوفوا الفيديو. ديروا شي thumbnails. thumbnails هي ديك الصورة اللي تتبان لكم في الفيديو الاول. ديروا شي thumbnails تكون attractive حتى هي، تكون تقدر تجر لكم الناس يشوفوا لكم الفيديو ديالكم. هادشي اللي نقدر اخوتي خواتاتي، هادشي اللي نقدر نقول لكم في هذا الموضوع هذا. نتمنى تكونوا تستافدوا من هذا الموضوع هذا. الا كانوا عندكم شي اسئلة طرحوها عليا في les commentaires. نتمنى لكم الخير، نتمنى لكم السعاده، نتمنى لكم تربحوا شي شوية الفلوس نتوما وتحققوا داكشي اللي بغيتو. تقدروا تشريو نهار توصلوا بالاموال ديالكم، تقدروا تشريو من الامازون، تقدروا تشريو من eBay، تقدروا تشريو من موقع الكتروني. الا ما بغيتيش تشري، تقدر تخبي فلوسك في ال PayPal وتجبدها فلوس، تقدر تعاون بها شي واحد ولا تصدقها ولا اللي بغيتي. المهم على سبيل المثال انا هادشي درتو على قبلكم، عطيتكم بحال عطيتكم 80%، انتم غادي تعطيوني غير 20% اللي هي غادي ديروا في السمية ديالي في العنوان، وغادي ديروا الاسم القناة ديالي، ال lien الموقع ديال القناة ديالي تكتبوه في ال description link. تهلاو ليا في راسكم، ولا كانت عندكم شي اسئلة كما قلت خليوها ليا في التحت وغادي نجاوب عليها باسرع وقت ممكن. Peace ليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.